اريد اسال العالم اللي عندهم ولد بالسادس، اللي عندهم بنات بالسادس، مثل الكارثة اللي عندي، مثل المصيبة اللي عندي. هسه انا عندي بنت بالسادس، مصيبة ما جاريت لها على بشر. بويا سوي لنا شوية بالسادس، بويا قاعدة عاون امك خايبة مريضه بها يدري، لا بالسادس. بس يمر عليها واحد، ليش تمرق منا؟ انا بالسادس. ترى هسه لو قعدت من النوم انت للباب انفتح، الله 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 قعدت والك سادس، لا حد يتنفس، لا حد يحكي، لا حد يقح، لا حد يودن، لا حد ابس سكت. شنو السادس؟ ما ادري شنو طلع اخبز لنا خبيزه ريوق وياك الصباح بالسادس. اخي السادس هسه انا حرام انام اي نحلف سادس سادس، اقعد سادس، نام سادس. شنو الفيلم مال السادس؟ ما ادري. يعينكم الله وعلي بن ابي طالب اهل السادس وموفقين، بس مو مثل الطرقعه. سادس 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 سادس. اريد.